وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بأي مكان جايين؟ من البصرة والله. من البصرة. ما يمشي وما يمشي؟ ما يمشي ولا يحكي. شو اسمه؟ محمد. محمد على راسي. محمد هسه تمشي وتحكي ان شاء الله. ماما تعال ماما، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. بأي مكان جايين؟ احنا من البصرة. على راسي اهل البصرة. ان شاء الله يعطي بس 10 اشهر وياي. يمشي بس تدريجي يا ماما، فوري ما لان الطفولة لو صار سخونة قوية، لو صار ابو صفار. اهل البصرة طيبين، اهل التمر والنخل. ان شاء الله. وننزل لا بس سلامتكم، والله بالبيت موجود علي اشياء قويه. الله لا يعوزك. وننزل من القران ما هو شفاء ورحمه للمؤمنين ولا يزيد الظالمين الا خساره. افتح حلقك يا رب يشفي. هذا من الطفوله لو صار سخونه قويه، لو صار ابو صفار. وننزل من القران ما هو شفاء ورحمه للمؤمنين ولا يزيد الظالمين الا خساره. يلا قل الله. الله اكبر الله اكبر. قل الله. الله اكبر. عوفه خليه يمشي. تعال يلا امشي لا تخاف. ها يلا امشي. اللهم صل على محمد وآل محمد. امشي. تعال ارجع لورا. قل واحد. اثنين. يقول اثنين. قل الله. الله اكبر. تعال يمي لا تخاف. تعال امشي لا تخاف. اللهم صل على محمد وآل محمد. تعال حبيبي بس لا تخاف. يلا يلا. اي نعم. قل اثنين. واحد. الله. بس لا تخاف. يلا امشي يلا امشي. اللهم صل على محمد وآل محمد. تعال هنا. تعال يمي لا تخاف. امشي طبيعي. تعال امشي طبيعي. او مزقوت ايش عندها. اللهم صل على باب حبيبي. اللهم صل على محمد. ادري وجهك. يلا علي صوتك. قول اثنين. الله. اللهم صل. تعال امشي معي. وصلى الله على سيدنا وعلى حبيبنا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يلا دينك سوي.